السلام عليكم mes amis، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. هاد la vidéo هادي اجابه جماعية لمجموعة ديال العيالات اللي كيضلوا يصيفطوا لي message، والمشكل الكبير عندهم هو كتكون عايشه واحد la situation كارثيه، un mariage اللي حشومه كاع يتسمى جواج، فيه السبان العصا. ايه باقين بنات اليوم في 2021 كياكلوا العصا قسما بالله. كيوصلوني التصاور ديال les bleus ديال التهراس، داكشي خيالي، وماشي من الطبقة الاجتماعية اللي الناس على قدهم. انا كنهضر على الناس اللي متوسط الدخل ديالهم وحتى اللي اكثر. وما كنفهمش علاش كتصبروا على هذا الشيء. وبقيت كنقلب وكنسول واستنتجت بان بزاف كيستحلاو دور الضحية. كيفاش غتقولوا لي لا ما كاينش اللي كيعجبو يكون دور ضحية، كاين اللي كيستحلى، كاين اللي كيولف بقوة ما كتعيشوا داك السبان، ولا بقوة ما كيعيشوا داك السبان وديك la situation ما كتعرفش شي حاجة اخرى من غير داكشي. كتكون سنين ويا هكاك، فيما كانت كتبغي تهضر كيقولوا هذاك هو الجواج، هادشي اللي عطا الله، ما عندك فين تمشي، انت ما خداماش ما قارياش ما دايرة والو، فين غتمشي؟ وعلاش غتفرقي دوك الدراري على باهم؟ اولا حتى يكون اب، لان الاب كتكون عنده واحد الصفة انه كيقدر الام ديالهم وعمره ما يقدر يتجرأ يضربها او يسبها قدام ولادو. donc اولا من départ c'est un mauvais père. بلا ما نهضروا على المصروف وعلى القراية وعلى المسؤولية وعلى القيمة والاحترام المتبادل au sein d'une famille، هادشي كله ما كاينش. ومع ذلك كتولفوا، غادي نقول لكم هكا كتولفوا. ولكن ضروري ما خصكم تشكيو وتبكيو، ضروري ما تطيحوا ربيب ودنين الطيابه، l'esthéticienne، الكوافوره. انا مرحبا، انا على الراس والعين نسمع لمشاكلكم، ولكن ملي كنبغيو نلقاو الحل ما كتبغيوش الحل. ما بزاف كنلقى le message ديال je n'ai pas la force. Non, tu as la force. كتبقاو تقنعوا راسكم بواحد الجمل سلبية وانتم تقدروا تردوهم ايجابيا، وغتبقاي تعاوديها لراسك كل نهار حتى غتلقاي la force. علاش كتعاودي لراسك ما اختي وكي غندير؟ لا اختي غندير، اختي ما عنديش الجهد. لا، كتفيقي وكتنوضي كتغسلي المواعن وكتلبسي ولادك وكتقريهم وكتجابدي مع الراجل. Tu as la force tant que tu respires, tant que tu as de l'espoir, tant que tu as de la force. كتحكروا راسكم بزاف العيالات، هاد النوع اللي كيصيفطوا لي les messages بقاو كيحقروكم حتى اقتنعتوا بانكم ما عندكم جهد وما عندكم حد، وانتم عندكم الله وعندكم عقلكم وعندكم دراعكم. واللي ما قارياش، اللي قارية عندها ديبلومات، واللي ما قارياش عندها دراعه، واللي ما تعرفش دير شي حاجة تقلب على الكوزينة ولا تشوف. شوفوا كاين طلب على الكوزينيات، كاين طلب على المربيات، كاين طلب على العيالات اللي قابلوا الناس كبار. كاين الا بغيتو تلقاو الحل غتلقاوه. للاسف كتستحلاو داك دور الضحية، حيت عاوتاني كتخافوا من اش غادي يقول المجتمع، الجيران، امك، خالتك، باك، عمامك. ناري عمامك الصغار يشدوك يقردوك، نبدل المدينة ما يعرفوني فين صديت. انا العائلة اللي ما توقفش معايا، كنهضر عليكم نتوما aussi، العائلة اختي اللي ما توقفش معاك وتاخذ لك حقك وتهزك فوق كتافها ويعرفوك معذبة ويعرفوك باكية وولادك عندهم اضطرابات à cause d'une vie de merde، هاد العائلة اللي ما توقفش معاك نيت غبدلي المدينة، نيت وبدلي حتى الكنية هي جوج. شكون هاد la famille هادي؟ ما سميتهاش عائلة الا ما حسوش بك، ما سميتهاش عائلة الا ما هزوش بك، ما سميتهاش عائلة الا ما خداوش لك حقك، ما سميتهاش عائلة. هادو كتبقاو كتيقوا في افكار خاطئه لصقوها لينا في المجتمع باش تبقاو تحت اليد، تحت l'emprise de votre bourreau. يقدر يكون un patron في الخدمه، شحال وحده صابر على un patron، مرة مرة كيدير راسو قاصه هكا زعما داز من حداها وقاصه وما بينش وكتسكت، حيتاش bien sûr ما كاينش البديل، كاين ديما البديل. مقتنعين بانكم vous êtes faible alors que tu n'es pas faible. اختي تقتنعتي بانك حماره حيت بقاو كيقولوا لك انت حماره، انت ماشي حماره. تقتنعتي بانك لا شيء حيت بقاو كيقولوا لك لا شيء. راجلك اللي عايشه معاك كيقول ما يديها فيك، ما يعبرك ويخونك عيني فتاعتك وينهزرك ويقلل منك قدام ولادك وقدام فاميلتك. علاش كتصبروا على هذا الشيء؟ حيت ما عندكش فلوس وما عندكش الخدمة. نقلب على الخدمه. فاش ما كان. اختي عندي الدراري ما عنديش فين نخليهم، غتقضي الوقت ديالك. اكيد ما في الزنقة اللي انت عايشه فيها كاينه شي مربيه كتشد الدراري الصغار، نقسم معاها ال salaire اللي غنشد وما نقبلش على الدل. ولكن نقول لك ما كتبقايش اختي سميتك ضحية du moment، ابتداء من الوقت اللي كتفهمي بان داكشي اللي كتعيشي ما هواش صافي. انتي ما كتبقايش ضحية مني كتفهمي، انتي ضحية مني كيطيح عليك باش غنقول لك surprise ديال شي dossier ولا ديال شي plan وانتي في دار غفلون، انتي ضحية. اما مني نهار على خوه وانتي كتعيشي وباين لك داكشي ماشي هو هذاك، وسولتي مرة وجوج وثلاثة وفهمتي بان داكشي ماشي هو هذاك، اختي ما كتبقايش ضحية، كتولي انتي اللي قابله على الدل وانتي اللي واخده la décision انك تجلسي. علاش اللي ما تاخديش la décision انك تغيري حياتك؟ باش ما يقولوش عليك فاشلة. اختي الفشل هو انك تصبري على هذا الدل، الفشل هو انك تبقاي مضطربة نفسيا جالسة وفيك la crise de panique. فاشلة هي ولادك كيشوفوك كتقلل منك كل نهار وكيتخلعوا وكيعيشوا في داك الرعب وفي داك التنهصير والجو مكهرب وحتى حاجة ما هي هذيك وديما صداع الغوات، هذاك هو الفشل. اما تلقاي الحل كيفاش تخرجي من ديك la situation، داك هو النجاح. شوفوا اي وحده فيكم كتفرج فيا وكتعيش une situation terrible، كتعيشي واحد الحياة ما هياش، غمضي عينيك وغير فكري لو كان خدمتي وعندك دارك بوحدك وعندك بيت ديالك بوحدك وما عندكش صداع وودنيكم باردين عليكم وما جالسينش تقفزوا، غير تخيلي شحال زوينة تكوني عايشه مرتاحة، باش ما قسم الله ولا الصداع ولا العصا ولا قلة الاحترام. ما كرهتكمش تحسوا بداك الاحساس ديال la libération. بزاف الرجال bien sûr، بزاف الشميت ما غيعجبهمش هاد la vidéo هادو، اصلا ما غيتفرجوش فيها، كنتمنى انهم ما يتفرجوش فيها parce que ما كتعنيهمش. ولكن اي امراة victime de la société، victime d'un mari، victime d'un patron، victime d'un bourreau، اختي راك ما بقيتيش victime du moment où tu sais que ce n'est pas une vie correcte ليك. ما بقيتيش victime du moment تلاقيتي بهاد la vidéo، ما بقيتيش victime ملي كتفيقي الصباح وكتقولي je mérite mieux، لانك كتستاهلي احسن. حتى وحده فيكم ما كتستاهل الدق والتجنديخ، وحتى وحده فيكم ما كتستاهل قلة الاحترام، وحتى وحده فيكم ما كتستاهل تعيش وهي ولاده في الرعب وفي الخلعة وفي الغوات وفي التهراز الماعن وفي التنفاخ. شنو هو هاد الجواج هذا اللي عايشه مع راجل limite كاين الكره بيناتكم في الدار؟ ها ما تبقاوش تستحلي دار الضحيه، ما بقيتيش ضحية du moment وفهمتي بانك tu mérites mieux. تهلاو فراسكم.